انت بتتكلم على وظيفة راتبها 18,000، جابوني ب 3,600. بالراتب حقي كانت 700 ريال. سردت لهم كل الأعمال المطلوبة مني وطلعت قيمتها تتجاوز 60 أو 70 ألف ريال. أول راتب، يا أهلا وسهلا. بالنسبة لي أول راتب كان 1600 ريال من وظيفة جزئية. وصراحة على قد ما يكونوا يعني أهلك ما هم مقصرين عليك ومصروفك ماشي، لكن أول راتب يدخل جيبك من عرق جبينك له نكهة مختلفة دائما. ودائما كلمة الراتب يعني كذا كلمة مفصلية في حياة أي شاب يبحث عن عمل مناسب. طيب، يقولوا الراتب الأول مو مرة مهم، من جدهم؟ أنا كخريج جديد أصلاً كيف أعرف قيمتي في سوق العمل؟ الحلقة هذه بالذات حلقة قصص، تجارب من أرض الواقع لأشخاص عندهم تجارب متنوعة في عالم الوظيفة. إيش اللي حاصل معاهم وإيش هي حقيقة الراتب الأول؟ المهندس حسام القرشي أول وظيفة له كانت بدوام جزئي بمسمى كاتب محتوى إبداعي. فأنا اشتغلت مع شركة دعاية وإعلان في جدة هذيك الأيام على حملات للخطوط السعودية للأمن العام، وكانت تجربة جميلة استمرت تقريبا 3 شهور. كانت وظيفة جزئية استلمت فيها 2500 ريال في الشهر. طبعا أتذكر أول ما كنت أتفاوض معاهم على المرتب الشهري، طريقة التفاوض كانت سردت لهم كل الأعمال المطلوبة مني وطلعت قيمتها تتجاوز 60 أو 70 ألف ريال. لكن لما عرضوا علي 2500 رغم أنها كانت أكبر نصبة في التاريخ، لكن الواحد في عمري هذاك الأيام يعني 2500 ريال تعال خذوا 70 خذوا 80، بس 2500 بالنسبة لي كانت دخل في ذاك الوقت وفي ذاك العمر كانت دخل مجزي جدا، واستمر لمدة 3 شهور. أما ممدوح الردادي فكان طالب في كلية الهندسة وقرر أنه يترك الدراسة ويروح للتجارة، وفعلا فتح مكتب وبدأ يستورد بضائع عشان يبيعها، إلين ما قابل واحد قال له اسمع، أنت لازم تاخذ خبرة في سوق العمل، إيش رأيك تتوظف معانا؟ قلت له أنا تاجر. قال لي أي التاجر يا شيخ، خليك بس شوف لك وظيفة، أنا أشتغل في بنك، تعال اشتغل معانا. قلت له إيش الوظيفة؟ وبدي أتشرط. قال لي أنت أصلا لا عندك شهادة ولا عندك شيء وبتتشرط؟ قال لي نبغاك عشان لغتك الإنجليزية. وسبحان الله فأخذوني في أعلى قسم في البنك. ما يعني لو أحلم ودرست برا وأخذت ماستر في الفاينانس وأخذت دراسات عليا لا يمكن أجي وأقول له ما بشتغل في القسم ده. بالصدفة قالوا أنت حتشتغل في الخزينة. الخزينة اللي هي البورصة، التريجري ديبارتمنت، اللي هو بيع وشراء العملات والذهب والفضة، الأشياء اللي أشوفها في الأفلام وكنت أحلم أكون زيها، وصدفة صارت قدامي. كان الراتب أتوقع ذيك الأيام 3700 3800. تخيل أنت أخذيني يعني لقطة. طبعا ضحكوا علي ضحك جبار. يعني أنت بتتكلم على وظيفة راتبها 18,000، جابوني ب 3600. ولكن أنا بالنسبة لي 3600 3800 واو. بدأت أفكر في الزواج على طول. لو تلاحظ في تجارب المهندس حسام والأستاذ ممدوح تقريبا كلهم قالوا نفس الجملة، أحس أنه نصب علي لكن الراتب كان يكفيني وقتها. هو فعليا مو نصب عليهم، لكن هذا الشعور الطبيعي اللي يجيني ويجيك ويجي لأي موظف جديد، إنه العمل والمهام المتوقعة أعلى بكثير من الراتب الموجود. لكن يمكن حنقدر نفكر فيها بطريقة مختلفة لما نعتبر، وهذا الواقع، إنه وظيفتك الأولى هي مدرستك اللي تتعلم منها. وكأن الفرق بين الراتب اللي تستحقه والراتب الواقعي الآن رسوم التدريب. خلينا نقول كنت أشتغل في محل ديكور، وكان في رمضان، وكان على شفتين أتذكر. لما ما يجوا الزباين كنت أخذ لي كذا كنبة صغيرة وأنام فيها. محل ديكور وكان أثاث، فكان في كنبة حلوة كذا كانت جلد. المكيف كان كويس وكنت أنام فيها. الزبدة إنه أنا تفاجأت نهاية الصيفية بالراتب حقي كانت 700 ريال، فكان صدمة شنيعة. طبعا خصم مني ساعات النوم اللي أنا كنت أنامها عشان كذا، ولا هو كان المفروض الراتب أعلى. طبعا أول سنة كانوا بيطردوني كل أسبوع، يقولوا لي أنت لازم نمشيك لأني بلعب. صغير 18 19 سنة، ماني فاهم ولا شيء في الشغل، وفي أهم قسم يا شيخ عشان تدخل عندنا أقفال ودنيا وسكيورتي، وتدخل وتخرج وأنا بيتزا داخلة وبيتزا خارجة. هذه الجملة قال لي إياها واحد من الأصدقاء اللي خبرته في سوق العمل كانت أكثر مني،
وقال لي عبد الله ترى التحدي دائما وظيفتك الأولى. إذا بدأت في وظيفتك الأولى فأنت فعليا بدأت في مسارك المهني، اللي مع الوقت ومع التطور ومع كثرة العلاقات تبدأ الفرص تتزاحم عليك كمان أكثر. وظيفتك الأولى هي التحدي، أنت ما حتقعد فيها طول حياتك، أنت فعليا قاعد تجهز نفسك للجاي. واللي يضحك سبحان الله في الأمر أنه أول وظيفة كنت أخدم بندا في شركة بندا، كانوا هم عملائنا، وكنت أشتغل على الليفلت، غير أسعار البصل، نحط صور البصل، الطماطم، تصميم الليفلت حق بندا. تخيل الكلام هذا من 2001. وبعدها ب18 سنة في نهاية مسار الوظيفي كنت الرئيس التنفيذي للشؤون التجارية والتسويق في شركة بندا، وكان في واحد في شركة دعاية وإعلان شغال على الليفلت اللي كنت شغال عليها قبل 18 سنة. الراتب مرة صعب تنكر إنه مهم، مرة مهم الراتب الأول اللي يجيك، هذا رقم واحد. لكن في أمور مرة كثير ثانية لازم تفكر فيها. هل الشغلانة اللي انت رايح لها هذه فعلا تحس انك انت هتشتغل فيها كمان 3 5 7 10 سنوات؟ بلاش نقول 10 سنوات، خلينا نقول 5 سنوات. الناس في الفئة العمرية هذه مستعجلين. 5 سنوات هل مستعد تشتغل عندهم؟ لأنه أنت هنا حتتعلم، حتصبح هي المدرسة الحقيقية حقتك في الحياة، مو الجامعة، مو الدراسة اللي أنت درستها، لا، المدرسة هي الوظيفة الأولى. فموضوع الراتب مهم بالتناسب أو بالتناغم مع موضوع خبراتك وأعمالك اللي أنت نفذتها سابقا. بس قبلها اكتسب خبرة، اكتسب علاقات، اكتسب تجارب جديدة في سوق العمل، أهم من موضوع الراتب بمليون مرة. لا تستقل أبداً بدايات. البدايات لازم تكون متواضعة، دائما تكون صغيرة، والبدايات الصغيرة هي اللي تكبر وتنمو وتتحول بعدين إلى أحلام ما كنت تتوقع في يوم من الأيام إنك تحققها. لحظة، في شيء أبغى أكد عليه ولعلنا اتفقنا عليه في البداية. متأكد إنه الكلام اللي سمعته قبل شوية مو أول مرة يعدي عليك ولا آخر مرة راح تسمعه، لكن هذا كلام فعليا من واقع سوق العمل، هذا كلام من خبراء جربوا وقاعد يقولوا لك ترى إيش اللي قاعد يحصل كمان قدام. السوق يقول لك أصبر شوية واستعد وتجهز، لأنه القادم بإذن الله راح يكون أفضل. أول 5 سنين من حياتك عبارة عن عمل، عبارة عن إثبات ذات، عبارة عن أنك تعبي هالصفحتين أو الصفحة اللي هي السيرة الذاتية وتحط فيها معلومات تحفز الموظف القادم إنه يقبلك ويعطيك الراتب اللي أنت تتمناه وتفضله. في ظروف اللي يكون فيها الوظائف ممكن تكون عملة نادرة أو صعبة الحصول، الإنسان يبحث عن أي فرصة، تمام؟ لأنه الحياة النجاح عبارة عن 3 أشياء، هي فرصة ورغبة وقدرة، تمام؟ الفرصة إذا ما هي موجودة، الرغبة موجودة، لازم تبني القدرة. كيف تبني القدرة؟ تبني القدرة بالتجربة. فإنك تستكثر على نفسك، تستقل الدخل أو تستقل الوظيفة وتجلس في البيت تنتظر الفرج، هذا قمة الاستسلام واليأس. أهمية الراتب 0 مقارنة بأهمية بناء القدرة. فأنت لما تبني القدرة وتزال الرغبة موجودة وتأتي الفرصة، تكون أنت جاهز لهذه الفرصة في المستقبل. لكن لا يمكن الاستعداد للفرصة بالبقاء بالمنزل وانتظار الفرصة أنها تيجي، لأن القدرة راح تتأثر. في نقطة كنا ندندن حولها طوال الفيديو، وهي أنه أنت بداية مسارك المهني تعمل حتى تتعلم. وهذه الجملة مو بس يقولها اللي في سوق العمل، بل إنها تتكرر حتى في الكتب اللي تتكلم عن الجانب المالي والاستثمار، بالضبط ورد ذكرها زي ما هي في كتاب الأب الغني والأب الفقير. لا مو بس كذا، بل ينصحك هذا الكتاب إنه تستثمر على الأقل، أنا ما أدري كيف قلتها، إنه تستثمر على الأقل 5% من دخلك في الكتب والدورات والتعليم الذاتي اللي يرفع من معدل ذكائك المالي. لهذا السبب قاعد أقرأ الفترة هذه وأنا في السيارة كتاب الأب الغني والأب الفقير. عساك انتبهت إني قاعد أقول إنه أقرأ وأنا في السيارة. ايوه الجمله صحيحه. اذا تقول انه ما عندي وقت للقراءه لانه نفس العذر ترانا نستخدمه وهذه نتفاهم فيها بعدين، لكن ابغى اقول لك جاهز تقرا وانت في السياره او جاهزه تقري وانت ترتب غرفتك، لانه ترى الحل موجود. احد اهم الحلول اليوم هي الكتب الصوتيه، وهذا الفيديو بالذات بالتعاون مع تطبيق متخصص بالكتب الصوتيه. آلاف الكتب باللغه العربيه واللغه الانجليزيه في تطبيق ستوري تيل. تقدر تسمع الكتاب اللي تختاره وتتحكم بسرعة الصوت، وتقدر حتى تسمع الكتاب قبل النوم
ويوقف تلقائيا، وطبعا يحفظ لك المكان اللي وقفت فيه عشان تقدر تكمل فيه وتقعد تسمع في اوقات فراغك الكتاب الى ما تنهيه، وتقدر تحمل الكتاب الصوتي وتسمعه بدون انترنت في اي وقت. الاشتراك بهذا التطبيق قيمته $10 كل شهر، واول ما تحمل التطبيق اللي راح تلاقي رابطه بوصف هذا الفيديو لك تجربه مجانيه 14 يوم. نصيحتي حمله وابدا اسمع معايا كتاب الاب الغني والاب الفقير وعيش التجربه لانها فعلا تستحق. اما الجزئيه القادمه من الفيديو تراها مهمه، هل تتفاوض على الراتب الاول ولا لا؟ لما انت تيجي تقدم على وظيفة انت لازم تفكر في حاجة واحدة مرة مهمة. الوظيفة تحتاجك ولا ما سووا الانترفيو؟ دائما الناس ينسوا الناحية هذه. انت ما وصلت المرحلة هذه الا بعد ما فرزوا مئات يمكن آلاف الاشخاص عشان انت او انتي تجلسي قدام الكاميرا او قدام الشخص ويصير في بينكم حوار ونقاش ومقابلة شخصية. فتذكروا انه هي صفقة تجارية بين جهتين، في جهة تبغى شغل يتنفذ عندها مقابل مبلغ، انت او انتي عندكم خدمة تقدروا تقدموها للجهة هذه مقابل مبلغ. فلا تحسبوا انه انتم جايين، انا حقول الكلمة على بلاطة، تشحتوا او تاخذوا منهم شيء، لا، هذا حق مكتسب. انت ايش ممكن تفيدني؟ ايش ممكن، كيف تقدر انه انت تفيد المنشأة؟ كل ما انت فدت المنشأة اكثر بخبراتك وتجاربك وقوتك، كل ما انت قدرت انه انت تتفاوض على موضوع الراتب. طالما انت تكلمت في البدايه مع الطرف اللي امامك بالاولويات عن طبيعه العمل، بتتكلم بعدين انت عن المكانك الاداري ووصفك الوظيفي، وبعدين في مرحله ثالثه تتكلم عن الدخل وعلاقته بالنقطتين الاولى، انت تظهر امام الشخص اللي تتكلم معه بانك انسان بروفيشنال، انسان ناضج، انسان عارف اولويات العمل، انها ما هي بس مجرد الحديث عن المبلغ اللي راح تستلمه نهايه الشهر. اول شيء لازم تظهر اهتمام فعلي بالجانبين الاولى عشان تتاكد انك رايح للمكان المناسب، الوصف الوظيفي واضح، المسؤوليات واضحه. بعدين تتكلم عن الجانب المادي وتحاول تفاوض بحد معين. واحيانا الانسان يكون عنده نوع من الفراسه، تقدر تستدرك وتحس انه الانسان اللي امامك بيحاول يقول لك انه هذا اخره. لما اذا وصلت لاخر النقاش وما عندك فرصه ثانيه، وجدت امامك فرصه وظيفيه، تنطلق وتتقبلها مهما كان الراتب عالي أو واطي. يعني إذا أنا أول مرة متخرج زيدوا 10-15%، إذا لك 3 سنوات زيد 30% على العرض اللي يعطيك هو، يقدر يوصل ل40. إذا لك 5 سنوات في الوظيفة زيد من 50 ل60%، ولا تتفاهم معهم، أسمعوا منهم هم الرقم، لا تقولوا الرقم. أبغى أرجع نأكد مع بعض على كم نقطة مهمة. لو كان العرض الوظيفي مقدم لك أنت بالذات فلا تقبل بأول رقم يجيك، ودائما خلي جملتك بطريقة معينة انه اعرف انكم ممكن تقدروا مهاراتي وخبراتي لو كان عندك خبرات، وممكن تقدموا لي عرض وظيفي افضل، وتوقع انه في عرض وظيفي احسن راح يجيك، وهم اصلا غالبا حاسبين حساب النقطة هذه. الشيء الثاني، لا تعطي ارقام ابدا، وخلي الارقام تجي من عندهم. ومن الافضل انك تسال احد يشتغل بالشركه، صديق، زميل، معرفه معينه، انك تبدا تعرف كم متوسط الراتب اللي ممكن يقدموه لك عشان تعرف انت فين موقعك من الاعراب بالضبط. ولو وصلت على الاخير اعطوك اخره، توكل على الله، ادعس. ايش سويت في اول راتب؟ طبعا كل الاشياء التافهه اللي كنت ابغى اشتريها اشتريتها في اول 3 شهور. طيب، اي حاجه متخلفه تتخيلها واحد شاب ساعتها يشوفها يشتريها. اجهزه كهربائيه، استريوهات، كان عندي سياره اضبطها، ماني وقال لي ابغى اتزوج في نفس الوقت، فيعني كان يتبخر، فلوس كانت تتبخر. وهذا اذا في شيء انا ندمان عليه فعلا يعني من الماضي، اني ما تعاملت مع رواتبي ودخلي بشكل صحيح. للاسف يعني المال اللي كنت اجمعه كان يروح كله في كلام فاضي. في الختام لازم أكون صريح معاك جدا. شخصيا أول راتب أعتبره راتب حقيقي، يعني كطبيب، كموظف رسمي، غير المكافآت اللي كانت في الوظائف الجزئية أو الوظائف الصيفية، كانت بداية هذا السنة. وهنا عرفت القيمة الحقيقية، لأنه لما تكون موظف في عليك مسؤوليات، في أشياء مطلوبة منك، ممكن تحاسب لو قصرت، ممكن تكافئ لو أنجزت، وفي نفس الوقت كمان أعرف شعور إنه أبغى أعيش حياة كريمة، وابغى احاول اعيش اهلي والناس اللي حولي كمان حياه كريمه. لكن صدقني لما تبدا تنزل سوق العمل وتبدا تشوف القصص الموجوده حولك، وتشوف انه فعلا في ناس بدات برواتب بسيطه، وبعد سنوات راتبه اليوم يساوي 10 أضعاف راتبه الاول اللي بدا فيه، تصير
احنا ما احنا قاعد نتكلم عن احلام، ما احنا قاعد نتكلم عن شيء كذا في كوكب اخر، لا هذه تصير وتصير حولك وحولي، وممكن تكون انت فعلا قصة النجاح القادمة واللي ممكن تحكي لنا كذا بعد سنوات وتبدا تشوف كيف كان وضعك وكيف اصبح. لكن ابدا حط رجلك، وحط رجلك هنا، مو يعني حط رجلك واشرد، لكن حط رجلك في الخط وابدا وتوكل على الله. قبل لا اقول نشوفك على خير واشترك في القناه والكلام هذا كله، في تعليق اقراه كذا كل فتره من اصدقاء اوفياء، شكرا لك اذا كنت منهم، شكرا لهم جميعا، انه عبد الله ترى ادخل على القناه كل يومين كل ثلاثه، استنى فيديو جديد، نسوي تحديث، وين الناس وين العالم، ما يجينا اشعارات كل شويه. فخلونا كذا نحاول نتفق على اتفاق، وباذن الله تعالى اني بحاول التزم فيه قد ما يمكن. كل سبت كل احد توقع فيديو جديد على القناه، ان شاء الله كل سبت كل احد بيكون في فيديو جديد وفيديو اسبوعي باذن الله تعالى. الان وبكل حب نشوفك على خير. اشترك في القناه لو ما كنت مشترك. السلام عليكم.